السلام عليكم حباباتي، مرحبا بكم في قناتي. اليوم نديرو وصفه تاع المقروط. انا هنا عندي كيله، نوزنو بالكيله بال bol، يعني عندي كيله تاع سميد ماشي خشين ماشي رطب، يعني او moyen. انا استعملت تاع ماما كما راكم تشوفوا. وكنت نكيلو 3 كيلات تاع سميد الخشين bombé يعني. هامليك زوج، ثلاثة كما راكم تشوفوا. نزيدو نزيدو الملح، donc نزيدو la vanille، نديرها زوج مغارف هكا صغار. نزيدو قرفة، قرفة تمد ريحة شابة، نص مغرفة. درنا الملح، la vanille والقرفة، ونديرو كاع النواشف هكا، نحطو كاع النواشف كما راكم تشوفوا. بعد نديرو السمن كيلة. هاوليك عندنا هنايا السمن ذايب. دوك هذا الاصبع اللي ناقص نزيدوه زيت كما راكم تشوفوا. نقلبو السمن تاعنا ماشي ذايب بزاف، معليش. نخلطوه مع السميد مليح. دوك نخلطو مليح. هاوليك نخلطو مليح السمن تاعنا مع الزبده. مع السمن عفوا، نخلطوه مليح حتى يعطينا واحد خليط يعني بزاف هكذا. نخلطو مليح. هاوليك السمن تاعنا بدا يتلايم، شوفوا كي يدير لكم هكذاك ورايا. صافي السمن دخل بزاف داخل الحرشه. انا نخليه يبات باش غدوه من ذاك، غدوه ان شاء الله نطيبو باش يدخل لي مليح السمن في السميد تاعي، باش كي نطيبو ما يتفتحلناش. وغدوه ان شاء الله كي نطيبوه نديرو له astuce واحده اخرى تاعون تانيك. انا نخليه هكذا حتى الغدوه ان شاء الله، بعد نطيبوه يبات ليله ان شاء الله، غدوه ان شاء الله. هنا رانا نوجد العسيله تاعنا. درت لها عود القرفه وقطعه تاع الليمون قارص، ودرت لها شويه تاع ماء الزهر، نديرو نسخنوه شويه. وهنا عندي كيله تاع الكاوكاو، رحيتو يعني رحيتو بزاف يعني مليح شويه. ودوك ندير له السكر، نص كاس تاع السكر ولا كاس تاع السكر. زدت له مغرفه تاع la vanille وزدت له مغرفه تاع القرفه مرحيه. دوك نخلطو كاع النواشف، نخلطو كاع النواشف مليح باش يتخلطوا، يعني باش نشمخوهم يدو كاع سوا سوا. هاوليك نخلط كاع النواشف. من بعد ندير له ماء الزهر، نشبخو بالماء الزهر ونعجنو هكذا بيديا بأطراف الأصابع كما راكم تشوفوا. عجنتو، دخلت له كاع الماء الزهر بيناتهم، يعني دخلته مليح. دوك نخليه يرتاح، هاوليك نخليه يرتاح يشرب لي شوية. بعد ندور عند السميد تاعي، المقروط تاعي. هاوليك انا بات لي ليلة، غدوه من ذاك راني، غدوه من ذاك درت له 3 معالق مغارف تاع الفارينه، 3 مغارف تاع فرينه كبار، يعني كل كيلة ندير له مغرفه، ونخلطو مليح باش ما يتفتتلناش في الزيت كي نقليه. ونزيد له بيضة. دوك تشوفوا كيفاش ندير لها البيضة هذيك. دوك انايا هنايا نخلطو مليح كما راكم تشوفوا. ودوك نزيد له بيضة، ندير لها ماء الزهر ونخلطوها مليح كما راكم تشوفوا. خلطوها مليح، يعني تجي المقروط ما شاء الله ما يتفتت ما والو، يجي طري معسل. من بعد نخلطو كاع الخليط تاعنا بهذيك البيضة، ندخلوها كاع في الخليط. وراني ندير باطراف الاصابع، يعني راني نخلط برك، مانيش نعجن كما راكم تشوفوا. ندخل برك هذاك البيض هاوليك باطراف الاصابع، نخلط مليح، ونزيد لها اللي بقات هايليك، نخلط. انا مانيش نقطع هنايا باش تشوفوه مليح كيفاش راني ندير له باطراف الاصابع. هاوليك باطراف الاصابع نخلط هكذا، ندخل له البيضة هذيك باش ما يتفتتلناش في المقله كي نقليوه. هاوليك دوك نديرو الحربوش، يعني نخلطوه بالماء الزهر والماء، نخلطو الماء والماء الزهر، ومن بعد نعجنوه، يعني نفتلوه كما نقولو حنايا بالقبايل، نفتلوه كطعام حتى يتليم لنا وحده. بعد نعجنوه، يعني نديرو حربوش تاعنا. ولكن خصو شوية تاع ماء وماء الزهر. شوفوا كيفاش راهو يتلايم معانا، هاوليك يتلايم معانا وحده. بعد نلايموه ونديرو الحربوش تاعنا. دوك تشوفوا كيفاش نديرلو. هاوليك دوك نحيه من هذا، نديرو في البلاء هكذاك. من بعد نديرلو الحشو تاعنا، الكاوكاو داخل. انا نديرو direct، مانيش نديرو حرابش، نديرو direct كيما راكم تشوفوا، نجبد وندير direct هكذا يجيني ساهل يعني. من بعد دخلوه مليح، ومن بعد نسقموه، نغلقو الحربوش تاعنا، الحشو تاعنا، ونغلقو المقروط تاعنا كما راكم تشوفوا، نغلقوه مليح باش ما يحللناش في المقله. نغلقوه مليح كما راكم تشوفوا. يد واحدة تدخل هذاك الحشو ويد واحدة تغلق كما راكم تشوفوا، ويجي المقروط يعني ساهل للمبتدئات يتعلموا، يجي يعني ساهل، ما تخافيهش، به توجديه. هاوليك من بعد نسقموه بالعقل. هاوليك نسقموه بالعقل ونقطعوه، خاطر طويل الحربوش تاعنا طويل، نقطعوه باش يجينا ساهل باش نسقموه كما راكم تشوفوا. هاوليك نزيدو هذا تانيك نسقموه ونجبدو ال moule تاعنا. انا ما نقدرش نقطعو direct، ندير ال moule يجوني مقروطات يعني متساويات. دوك تشوفوا كي نقطعوه ونجبدو شوية تاع الخليط تاعنا تاع المقروط، نحطوه من الفوق، نلايموه، ديروا له هكذاك من فوق باش يجينا عنده هكذاك محبيبات. نسقمو مليح المقروط تاعنا، بعد نقطعوه عادي، بعد وحدو يتسقم كي نقطعوه. هاوليك نديرو له من الفوق هذاك شوية تاع الحشو، هاوليك نديروه من الفوق باش يجينا يعني شباب. هاوليك ال moule تاعي نقطعوه هكذا من الفوق، كان نطراسيه، بعد نقطعوه بالموس كما راكم تشوفوا. هاوليك للمبتدئات يجيها ساهل. هاوليك من بعد نقطعو direct، نشكلو المقروطه تاعنا. هاوليك الخليط المقروط تاعنا واجد. هاوليك يعني يجي ساهل وبه توجديه، انا ما دانيش الوقت. بعد نسقمو المقروطه تاعنا، نسقموهم مليح. هامليك يجونا هايلين كيما راكم تشوفوا، تسقموهم بعد وحدهم، تسقميهم كاع هكذا جو مسقمين هايلين. والحشو تاعنا ويبان، يعني درنا له كمية مليحة. هاوليك المقروط تاعنا ما شاء الله. نزيدو معكم هادو، هاوليك كيفاش نسقموه. شوفوا المقروط تاعنا كيفاش جا ما شاء الله، يعني وبه توجديه في العيد، في المناسبات. انا هذا درته في العيد. هاوليك الحربوش الثاني، نديرو واحد اخر معاكم. هنايا درنا له الحشو، درنا له كلش، دوك نقطعوه برك، نسقموه بالعقل كيما راكم تشوفوا. المقروط لازم له شوية تاع يعني تروحي له بالعقل. هاوليك قطعناه ونسقموه بالعقل، وبه يوجد لنا، ونديروه مقارط هكذا. الله الله. نسقموهم كاع بالعقل، يعني المبتدئات باش يشوفوا كيفاش راني نسقم فيه. خاص الحشو يجيها شوية معوج هكذا، كي تقطعيه تسقميه direct يتسقم وحده. هاوليك المقروط تاعنا كيفاش درناه، استفناه في الصينية. دوك نطيبوه، شوفوه. هاوليك ديروا زيت تسخن ونرمو وحده صغيرة، نشوفوا الزيت تاعنا ولا تسخنت، ومن بعد نديروا المقروط تاعنا. وملاحظة يعني ديروا النار هادئة باش يطيب لنا من الداخل من الفوق. هاوليك العسل تاعنا نعسلوه، الله الله. هاوليك نعسلوه، يعني الحشو جانا هايل، والمقروط ما تفتح لنا في المقله، ما ذابلنا، يعني كيما درناه كيما نحيناه وذاب وطاب، يعني ما شاء الله. كما تشوفوا. ونزيدوا معكم واحد المقله هاي ليك. هنا يجيك ساهل يعني كي ديري هكذا في السلة هذه تاع المقروط، يجيك ساهل كي تنحيه كي تحركيه يجيك ساهل. ها هو المقروط تاعنا واجد، شهيتكم في الجنة. هاوليك درنا له les caissettes وعسلناه وخرج، يعني عاودت له عسلته deuxième fois. هاوليك المقروط تاعنا يعني جا معسل، والحشو تاعو جا ذهبي داخل كيما راكم تشوفوا. العسل راهي حتى تشوفيها من داخل، من بعد يتشرب وحده كيما راكم تشوفوا. ودوك ما عليا الا نقول لكم الى اللقاء حبيباتي، وصحة عيدكم وتعيدوا وتزيدوا. ما تنساونيش بال j'aime commentaire و abonner اللي مازال ما ابوناتش معنا، partage يعني بارطاجيو باش تكبر العائلة تاعنا. ونقول لكم الى اللقاء في فيديوهات اخرى ان شاء الله. الى اللقاء.